السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد. سمحوا لي البنات، هنا راه تا بديت وقلت نشارك معكم ان شاء الله الغديوه ديالنا. هنا البنات حكيت مطيشه الربيع ودرت قطعت هنايا البنات شي ثلاثة ديال البطيطات ياك. وهنا عندي الحوت السرديل طحنته، درت معاه البنات العطريه، شوية الكمون، شوية تحميره، شوية البزار، خرقوم عرق، وشوية سكينجبير ومليحه حسب الذوق كل واحد. وزدت معاهم البنات الروز. هنا غادي ان شاء الله سميتو بما بدا الطاجين تيغلي ليا، ها هو بدا تيغلي البنات. غادي نبدا نكور، ندير كويرات صغار ديال الحوت ديالنا، وغادي نبدا نستف الطاجين. هنا البنات سخان الحال تبارك الله، كيبغي هاد السخونيه تبغي بحال هاد الاكلات هادو. هنا غادي نشارك معكم البنات حتى الحوت في الفران، وغادي نشارك معكم ان شاء الله ترجله. البنات الرجله راه غنية البنات بالفيتامينات وفيها فوائد كثيرة. انا غادي نشارك معكم ان شاء الله. انا شديتها وغسلتها وقطعتها مزيان، قطعتها رقيقه ودرتها في الكسكاس ودرتها تتبخر هي والثومه. انا غادي نوريها معكم البنات. انا هنا غادي نكمل التستاف ديالي ديال الحوت وغادي نرجع معكم ان شاء الله. هنا البنات بعد ما كملت التستاف ديالي ديال الحوت، هنا غادي ناخذ فلفله. انا عندي هاد الفلفله صفراء، كاين لكم البنات اي فلفله عندكم، الا ما كايناش بلاش، غير بلا هاد la sauce البنات ديال مطيشه والثومه. هذا راه تجي البنات كيجي طويجين خطير، كيجي هائل. صافي البنات كملت. غادي ناخذ هذا الطريف ديال الحامض كان عندي في فريغو، هو والفلفله البنات كان غنشريهم ونغسلهم وتنديرهم في الفريغو. صافي هنا غادي نقص البوطه البنات على الطاجين ونخليه يطيب على المهل ديالو ان شاء الله حتى يطيب البنات ونشاركو معاكم. هانتوما البنات ها هما اول حوت ديالي، ها هو الحوت بعد ما نقيته وغسلته. هنا البنات كندير الحوت تنقية تنغسلو تنخليه يتقطر، صافي تنديروه في البانيو اللي غنشرمل فيه الحوت. كندير فيه البنات كندير فيه شوية تحميره، شوية البزار، خرقوم عارق، وشوية سكينجبير، وكنزيد معاهم البنات شوية كيكة ديال الحار، اللي عندكم الهريسه، اللي بغى اللي ما بغاش بلاش. تنحك الثومه، تندير شوية ديال الحامض، عصير الحامض. صافي وغادي نخلطو البنات، غادي نخلط سميتو الحوت ديالي على الطريقة هكا، كتدخل ليه كله البنات العطريه هكا. راه تجي هاد الطريقة البنات راه زوينة، كنخلطوه هكا احسن ما نديرو القوام فيه سميتو نخلطوه بوحدو عاد نبداو نديرو. اللهم هكا كتجينا طريقه سهلة وزوينه. هانتوما البنات كما كتشوفوا راه انت الحوت ديالي كله تدخل ليه العطريه هكا. هانتوما هذه الطريقة البنات زوينة. صافي هنا البنات غادي نخلي الحوت ديالي يترقد ليا مزيان في هذه العطريه هذه. هانتوما البنات شتي كله البنات يتلبس لينا بالعطريه، احسن ما نبقاو نديرو العطريه في سميتو ونبداو نديرو بالوحدة بالوحدة. اللهم هكا ساهل ودغيا دغيا البنات. هنا غادي ندوز ان شاء الله باش نديرو في هذا، في الفينو. الا عندكم chapelure كان احسن. انا عندي هنايا الدقيق ديال الفينو، غندير وحده فوق وحده البنات على الطريقة هكا، او اللي يمكن لكم ديروا غير هكا البنات، هي وحده بوحدها، وكنفندوها كنديروا نمرمدوها في الدقيق ديال الفينو او ال chapelure، وتنستفو في الطاوه ديالنا. صافي وكندخلوها للفران البنات. احسن من الزيت كنديروا شوية كيكا شي معلقه ديال الزيت ولا جوج معالق من الفوق. صافي وتندخلوها للفران البنات. كيجي بحال قلينو في الزيت البنات، كيجي هائل وكيجي ناشف وزويون. انا غادي ندوز ان شاء الله باش نشارك معكم هنا الرجله ديالنا اللي هنا كل بلاد البنات واش كيفاش كيقول ليها. هنا في مراكش كيقولوا ليها الترجله، حنا عندنا في دكاله كنقولوا ليها الرجله. سميتو كل دابا بلاد وشنو كيقول ليها البنات. هذيك اللي كتكون مع خبيزه كتكون هي فيها فوائد البنات كثيرة وزوينه ومفيدة للصحة بزاف. ها هي البنات، ها هي كيف ما قلت لكم قطعتها هاد القطع صغار هكا، نتمنى من الله يبان لكم. شديتها غسلتها البنات مزيان مزيان. عافاش قطعتها درت معها رويسات ديال الثومه، ها نتوما باش تعرفوا راه طيبة. هنا البنات من الاحسن تديروها البنات في الكسكاس. انا درتها هنا في هاد البرمة، ديروها في الكسكاس وتفوروها حسن البنات ما تسلقوها. صافي وغندوز نديرها في كاسرونه. وغادي هنا راه الحمد لله راه تسلقات دارت البنات، ها نتوما فارت لينا، ها نتوما غنديرها في كاسرونه ديالنا. وغادي نزيد نحكو عليها دريس ديال الثومه، وغندير فيها شوية الكمون، شوية زيت العود، وشوية ديال التحميره، وواحد شوية ديال الابزار. وبالنسبة للبنات اللي كيبغي الحار يدير معاه شي شوية ديال السودانية ولا شوية ديال سميتها الهريسه. صافي وكتنقصوا عليها البوطه وكتبقاو تشحروا فيها مزيان مزيان حتى كتشحر لكم البنات وتتلبس لنا بالعطريه وكتشبع بداك الزويته ديال العود. وما تنساوش البنات المليحه، راني نسيت ما قلتهاش لكم. صافي وديك الساعة غتكون واجدة. ان شاء الله. دابا انا غادي ندوز نديرها في الكاسرونه ونشاركها معكم ان شاء الله. انتم البنات بغيت نشارك معكم هنايا. وليت لقيت عندي الكومير، عندي الكومير دايرة البنات في الفريغو، وليت جبدته هو اللي دوزته في الحكاكه حكيته. هانتوما البنات كيجي البنات هائل. هنا البنات غادي ناخذ الحوت ديالنا كما شفتوا، ها هو ترقد لينا البنات في العطريه، وغادي ندوزوه هكا. هانتوما البنات بحال هكا، وغادي نحطوه في الطاوه ديالنا اللي غتدخل الفران. انا غادي نكمل الكمية اللي عندي كلها البنات، غندير لها هكا وغادي نديرها في الطاوه، وغنقطع واحد الطرونش ديال الحامض، وغندير معاه الازير البنات. غيبقاو معايا نتوما غتشوفوا البنات المراحل كلها ان شاء الله. هانتوما البنات انا بعد ما كملت الحوت ديالي، هانتوما شوفوا كيفاش كيجي. هنا البنات درت واحد الطرونش ديال الحامض، وغسلت عندي اليازير، غسلته مزيان البنات، راه كيجي عاطي واحد الطعم هائل البنات في الحوت بحال هكا. صافي وغادي ندير عليه واحد شوية ديال الزيت ولا بلاش البنات. صافي ودخلوه للفران ونقصوا عليه وخليوه البنات يطيب، راه كيجي بحال قلينو في الزيت. غتجربوه ديك الساعة وغادي تعرفوني علاش هضرت معكم البنات. هنا البنات غادي ندوزو الرجله ديالنا. غادي هنا درت شوية ديال العصير ديال الحامض، وزدت البنات واحد الضريس ديال الثومه. هنا غادي نضيفوا ليها شوية الكمون، شوية التحميره، شوية الابزار ومليحه. صافي البنات وغادي نزيدو الزيت العود البنات. هنا راه كتبغي زيت العود. صافي وغادي نشعلوا عليها البوطه، وغادي نخليوها البنات تشحر لينا مزيان مزيان البنات مزيان، حتى ما تبقاش لينا تبان لينا الترجله ديالنا طابت لينا مزيان ونشفات من الماء ديالها. انا البنات على فكرة هنا راني ما سلقتهاش، راني هي درتها البنات غير في هانتوما البنات الثومه ديالنا اللي درتها مع تفور البنات، راني هي فورتها في الكسكاس كما وريتكم. صافي هنا غادي نشعل عليها البوطه وغادي نخليها طيب البنات حتى تنشف لينا مزيان. ايوا ان شاء الله وغادي ندوز باش نقدم معكم ان شاء الله البنات الحوت ديالنا والترجله ديالنا ان شاء الله. هانتوما البنات، هنا ها هو الغدا ديالنا. هنا البنات هي الترجله ديالي، صدقوني البنات كتجي خطيرة، وهاد الطريقة اللي وريتكم البنات يا سلام. وهنا هاد الحوت البنات غتندموا علاش كنتو كتقليو الحوت في الزيت، صدقوني البنات هانتوما كيجي يا سلام وخطير. هنايا البنات درت شليضه بالفلفله صفراء وفلفله خضراء وشوية ديال الخيار ومطيشه. سمحوا لي البنات على الماكينة خدامه. ها هو الطاجين ديالنا البنات، هنايا راه تا كيطيب وكنبغي نحطو. ها فاش كندير فوق منه زويته ديال العود. وبالصحه والراحة البنات، هذه هي الغديوه ديالنا، وسهلة ودغيا البنات كتوجد. نتمنى من الله تعجبكم، وما تنساوش البنات الى عجبكم الفيديو تضغطوا على زر الجرس وتشاركوا معايا في القناة وشي commentaire يكون زوين البنات بحالكم. وشكرا لكم بزاف البنات على المتابعة، والى فيديو قادم ان شاء الله.